الله معكم. الاعتراض الخامس عشر يقول: كم كان عدد الرجال الذين قتلهم داود؟ يقول المعترض إن سفر صموئيل الثاني عشر 18 يقول بأنه قتل 700، أما سفر أخبار الأيام الأول 19 18 يقول بأنه قتل 7000. بداية نقوم بقراءة الآيات التي ذكرها المعترض، فنقرأ في صموئيل الثاني عشر 18: وهرب آرام من أمام إسرائيل، وقتل داود من آرام 700 مركبة و40 ألف فارس، وضرب شوبك رئيس جيشه فمات هناك. ونقرأ في سفر أخبار الأيام الأول 19 18: وهرب آرام من أمام إسرائيل، وقتل داود من آرام 7000 مركبة و40 ألف راجل، وقتل شوبك رئيس الجيش. لقد وقع المعترض في مغالطة الفروع. مغالطة الفروع تعتمد على أن المعترض رح يدعي أن التصريحين هما متناقضين، في حين أن التصريح الأول هو جزء من التصريح الثاني، أو أن التصريح الثاني هو جزء من التصريح الأول، حيث أن 700 هي جزء أو فرع من 7000. فإن قام داود بقتل 7000 رجل، فهو ضمنا قام بقتل 700 إضافة إلى 6300 آخرين. إضافة إلى أن المعترض قد وقع في مغالطة النطاق الدلالي لمعنى الكلمة. هذه المغالطة تحدث حين يقوم الشخص باستدعاء جميع المعاني التي تحملها الكلمة، ومن ثم اختيار المعنى الذي يناسب إرادته ويناسب ادعاءه بوجود تناقض. فحين رجوعنا إلى الأصل العبري للآيات، نجد أن الترجمة الحرفية للآيات تقول: قام داود بقتل مركبات آرام. هذا نوع من أنواع البلاغة ويسمى بالكناية، حيث يتم استبدال المفعول به بالأشخاص المرتبطين به. فيمكننا القول أن داود قد قتل أشخاصا مرتبطين بالمركبات. فإن قمنا بافتراض أن الوحدة المركبية أو وحدة المركبات تتشكل من 10 أفراد على سبيل المثال، فالمركبة يقودها شخص واحد، ويوجد عدد من المقاتلين الذين يشتركون في استعمالها. فإن قام داود بقتل 700 مركبة، وكل مركبة من هذه المركبات تتسع ل10 أشخاص، حينئذ سيختفي الشعور بالتباين بين الآيات. وأمر آخر يفيد بهذا المعنى، حيث أننا حين نعود للأصل العبري للفعل المستخدم في الآيتين، وهو هراج. هراج هذا الفعل يعني قتل، دمر أو قضى. هذا الفعل مستخدم في الإشارة إلى تدمير الأشجار والكروم في المزمور 87 الآية 47: أهلك بالبرد كرومهم وجميزهم بالصقيع. كما أننا نستعمل أسلوبا مشابها في لغتنا المعاصرة، فحين يتم الإشارة إلى تدمير طائرة أو دبابة أو وحدة مركبات، يتم الإشارة إليها باستخدام هذا الأسلوب. فإن افترضنا أنه قام أحد المراسلين الصحفيين بالإشارة إلى أنه قد تم القضاء على آليتين عسكريتين لجيش العدو فرضا، وكل آلية تتسع ل10 أشخاص، فإن قام المراسل الأول بتسجيل الخبر على أنه قد تم القضاء على آليتين، في حين قام مراسل آخر بتسجيل الخبر على أنه قد تم القضاء على 20 شخصا من وحدة المركبات، لن يكون هنالك تناقض بين الآيات أو بين هذين التصريحين، إذ أنهما يستخدمان أسلوبا أدبيا مختلفا فقط لا غير. لا يوجد تناقضات بين الآيات، إنما هي متوافقة وتستخدم أسلوب أدبي مختلف. ربي يبارك حياتكم ويعطيكم نعمة وبارك. الله معكم.